هذا هو مسجد اللي عفوا الرباط. في هذا الفيديو غادي نوريكم الطريق اللي كتجينا للسبيطار ديال الرباط. هذه هي المحطة الطرقية ديال باب دكالة. حنا غادي نمشيو طوالة، كاين جوج طرقان، اما نمشيو طوالة اما ندوزو من هنايا. حنا غادي ندوزو من هنا على اليسار، وفي الاخر تاع الفيديو غادي نوريكم الطريق اللي كتجي طوالة. الانطلاقة ديما من قدام المحطة الطرقية ديال باب دكالة، كي غنمشيو طوالة غادي ندورو على اليسار. بالنسبة نتوما اللي على رجليكم ممكن نقبوها من هنا من وسط تاع الشردة. هذه هي الروضة ديال باب دكالة. هذه هي الروضة ديال باب دكالة ومستشفى الرباط، ولكن في اللور ديال هاد الروضة. المسافة راه قريبة، على رجليكم تقريبا شي 10 دقائق اولا 15 دقيقة. ديما الحيط ديال الروضة كنوصلو هاد الإشارات المرور وكندورو على اليمين. وكندورو على يدنا اليمين. هذا راه الحيط ديال الروضة، اللور ديال الروضة هذا. هذه الروضة تاع باب دكالة، الدار ديالها، وهذا سبيطار الرهيبات. ها هو السبيطار. لا سنتور. هذا اللي قدامنا دابا هو سبيطار الرهيبات. بالنسبة للأطر الصحية ولا صيفطو باش يدوزو stage هنايا ولا باش يخدمو. بالنسبة للفيديو الثاني، الانطلاقة من هنا من قدام المحطة، حنا غادي نمشيو طوالة وحدة، غنمشيو طوالة وحدة وندورو على يدنا اليسار. المرئية الأولى دزنا حنا من هنا، دابا غادي نمشيو طوالة وندورو على يدنا اليسار. هذا تيتسمى شارع مولاي عبد الله ولا أو شارع أسفل. حتى المسافة من هنا ماشي بعيدة، 10 دقائق حتى 15 دقيقة على رجليك. على حساب واش هاز تقل ولا لا، والسرعة ديال الماشي ديالكم. هذا الفيديو هو اهداء واحد الاخت رسلت لي، قالت لك عافاك صور لي الطريقة للرباط حيت صيفطوهم الخدمة فيه. الله كريم بخير، الله يحفظك، اللهم لك الحمد، شوية الحمد لله، اللهم لك الحمد، بارك الله فيك. واحنا موجودين. اياه بحال صورتها الجنوب اليوم. اياه الله يحفظك ابا، الله يحفظك، بارك الله فيك. دري تاع الجنوب، حنا غادي ندورو من هنايا دابا، الطريقة ما كاينش من هنا، نتوما غدورو من هنا. عقلوا عليه، حمام هنا، حمام السلام، غادي ندوزو من هنا وغادي نلقاو الرهيبات. حنا نمشيو حتى ليها ونعاودو ندورو. نزرب عليهم قبل ما يزربوا عليا. هذا جا الفحص التقني ديال السيارات. المهم كيف توصلوا هاد العمارة الأخرانية دوروا على ليدكم نتوما اليسار. هو اللي قلنا حمام السلامة. هذا اللور ديال المقبرة ديال باب دكالة، اللور ديالها، اما الباب الرئيسي راه كاين لهيها، وتنعاودو ندورو على اليسار. هذه واحد المؤسسة ديال محاربة السيدة، جمعية محاربة السيدة. والآن وصلنا لاستشفاء الرهيبات، وهذا اللي قدامنا. هذا هو مسجد، عفوا، الرهيبات.